فوقاش اعتزال عادل الميلودي؟ فوقاش اعتزال عادل الميلودي؟ عبد الرحمن الرومينا، عبد الرحيم الرومينا، اعتزال عادل الميلودي ان شاء الله الرحمن الرحيم النهار اللي غادي نمشي للحج ان شاء الله الرحمن الرحيم، اللي غادي نجي من الحج، ماشي بحال شي حجاج، بحال شي وحدين مشاو للحج وكينوضوا يجيو باقيين كيغنيو بحال الحاجة الحمداويه وشي وحدين الله اعلم هذاك ماشي شغلي فيهم من هذاك. انا لا اخويا، انا ملي غنمشي للحج غادي نجي غادي يعفو لي الله نيسان معزز مكرم وغادي داكشي. وقتها فاش غادي نمشي للحج هي فاش غنكون كملت الجامع ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش انا اللي غنقري في الدراري صغار القران وغندير فيه كلشي، لان داكشي بيني وبين مولايا ولله الحمد. وشكرا بزاف خويا عبد الرحمن الرومينا المزياني، والله يخليك ديما مزيان. شكرا خويا عادل، مرحبا، توحشناك في الناظور، راك ديما هنا. الله يعطيك العز خويا ادم محمد، ديما في الناظور، ديما عادل الميلودي، خليل الوليده، نموت على خويا خليل الوليد، ناصر التطواني. فينا هو جواد العروبي ميلانو، شتو كاع ما داخل عندي اليوم. جواد العروبي ميلانو، دخل ولد ام عيده صاحبي، فين انت صاحبي؟ اش غنبقى نقلب عليك ولا راه توحشتك اصاحبي؟ دخل اصاحبي. الله هذا خويا عماد الميلودي، والله حتى راك حمق. ايوب حساني، normal ماشي حمق، انا كنهضر غير في الواقع. اش بان لك في ال plan ديال بن كيران؟ ال plan ديال بن كيران ان شاء الله نهار اثنين ولا غدا الحد نهار اثنين غتشوفوا disque جديد ديال باي باي يا بن كيران. هذا هو ال disque الجديد، وال disque الجديد راني كنحب بن كيران. باش نجيك واحد القضية، انا راه ماشي ضد بن كيران، انا السي بن كيران اقسم بالله الا كنعز داك السيد وكنعتز به، ولكن سيدنا كيعرف الملك، عارف شنو كيدير. راه ماشي انه حيد بن كيران، لا، ملي حيد بن كيران راه جاب واحد من العدالة والتنمية باش الاحزاب الاخرى تلعب داك اللعب ديالها، كيسحب لهم زعما راه اش محمد السادس راه فاهم وعارف شنو كيدير. تا ما شوفوا نتوما دوك الشفاره الاخرين، وكثرتو يا نصابه وجيب يلاه.